ضروري ومؤكد غادي يكون عندك واحد صاحبك مبلي، الله يعفو عليه، الله يعفو عليه مسكين، وكل رمضان كيجي تيقول لك نفس الجمله: لا والو، تقول لا والو، ما كنتقطعش، لا والو، هاد النهار تيدوز عندي à l'aise بخير حلو. هو النيت قبل المغرب كيدابز عليه شي حوايج هبيل وما يدابزش عليهم. انا ريت داو ليا برايوتي، اليوم غيشوفوا الرعب في الدرب هذا. شوف الا داو ليا برايوتي، هي هذيك يداو ليا معاها حتى عشيرتي، كاين ولا ما كايناش؟ هاد النوع هذا بالضبط تيقتلك باش ها بالقافيه. وباش كيفطر؟ يسحب ليك تيفطر بتمره؟ Non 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 non. كيفطر بحريره؟ Non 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 non. كيفطر ببطبوطه؟ Non non non. كيفطر بغريره؟ Non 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 non. شي باش كيفطر؟ اجوانا معلم باش كنحلو علينا ولا كارو وكنتكيفو باش نحلو عيني باش نشوف نور عيني. اللي قصد بديك بنور عيني زعما صاحبته. لا، في رمضان حرام داكشي ديال الصديقة والحبيبه، حرام، لا لا حرام داكشي حتى لمول المغرب. حيت زعما هادو اللي كيفكروا بهاد الطريقة ديال لا حتى لمول المغرب وندوي معاها، زعما راه غيدوي معاها، زعما داك مول المغرب ما كاينش رمضان، زعما ما تيشوفوش ربي مول المغرب. شو الفكر؟ شو نسدو اسيدي حنا هاد الفيديو هذا كاع، تهلاو.